السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير على خير، تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم في كويزين الهام. اليوم غادي نشارك معكم لي كاب كيك او مادلين كيجيو رائعين. غادي نحضرهم بالبرتقال، كيجيو فنين، كيجيو هشاش ورطب بزاف كما كتلاحظوا معايا. غادي نحضرهم ان شاء الله بالمندرين. وصفه اللي هي سهله وكتوجد بسرعه. تابعوا معايا المقادير والطريقه. بسم الله على بركه الله. نحتاج بالنسبه للمقادير 4 الحبات ديال البيض يكونوا بحجم متوسط ولا كبير. غادي نحتاجو كذلك 4 ديال الحبات ديال المندرين يكون عندهم القشره رقيقه، ما تكونش القشره ديالهم غليظه بزاف. اختاروا هذوك اللي يكونوا القشره ديالهم لاصقه. غادي نحتاجو 3 ديال الخمارات، 4 كاس ديال الماء يكون سخون، 4 كاس فقط، غير 4 ما يكونش. انا عمرته كما شفتوا معايا، يعني سخنت الماء وعمرت 4 كاس، ما وصلش نص كاس، غير 4 كاس فقط، او ما يعادل 3 ديال المعالق ديال الماء يكون سخون. كاس ونص ديال الزيت، كاس ونص ديال سنيده، عندي 2 معالق ديال الخل. بالنسبه للدقيق غادي نحتاجو 4 ديال الكيسان، ما يعادل 400 غرام. صافي غادي اول حاجه غادي نديرو هي نقسمو هكا المندرين ديالنا بهذه الطريقه هذه باش نتاكدوا بلي ما فيش العظم. صافي غادي نقسمو باش غادي نطحنو كلشي في الخلاط الكهربائي. كما شفتوا معايا كنحاول نتاكد بلي ما فيهمش العظمان، لان العظم كيعطيه المروره. صافي هنا واخا كنديرو كما كتشوفوا غادي نديرهم بالقشور ديالهم، راه ما كيعجيش في المادلين ديالنا فيه المذاق المرورة نهائيا، كيجي المذاق منكه. وكما شفتوا ما استعملتش حتى شي نكهه، لان هاد القشره ديال المندرين هي كتعطي النكهه يعني وكتنكهنا المادلين ديالنا. صافي كما شفتوا هنا وضعت، جبت لها شوار اولا تستعملوا الخلاط الكهربائي، يعني الكاس ديال الخلاط الكهربائي اللي كان اللي عندكم. انا استعملت غير لها شوار. صافي غادي ندير داك التشين مع سنيده وغادي نطحنهم مزيان، يعني ضروري خصنا نطحنوهم مزيان كما كتلاحظوا معايا. صافي وغادي نبدا نضيف باقي المكونات. نضيف كاس ونص ديال الزيت، كذلك غادي نضيف 4 الحبات ديال البيض. البيض من الاحسن يكون يعني خارج من الثلاجه، ما يكونش من الثلاجه، ما تخدموش به مباشره من الثلاجه. صافي غادي نضيف واحد قبيصه ديال الملحه فقط لتصحيح الذوق. غادي نغطيو وغادي نطحن كلشي مزيان حتى كيتخلط لنا المكونات، وكيصبح لنا الخليط ديالنا اللون ديالو يعني كيتفتح اللون ديالو، كيتضاعف الحجم ديالو هذاك البيض. يعني نفس العمليه كنديروها في الخلاط الكهربائي، يعني فاللي كان يعني المهم باش نطحنوا المكونات كاملين وصافي. صافي هنا غادي نبدا نضيف الدقيق، يعني غادي نضيفو خطره واحده. نتوما الا خفتوا ولا يعني كنتم مبتدئين تخافوا تقصحوا بزاف الكيك ديالكم اولا لي كاب كيك، ضيفوا غير 3 ديال الكيسان، ويعني الكاس الرابع ضيفوه بالتدريج. صافي انا نضيف 4 ديال الكيسان، عندي مقادير مضبوطه. هو هاد الكاب كيك ما كتجيش العجينه ديالهم خفيفه بزاف، يعني بحال الكيك كتجي من الاحسن تكون ما كانت قاصحه شويه، كتكون ثقيله. كيجيو لي كاب كيك طالعين ومنفوخين وكيجيو يعني مزيانين. صافي غادي نضيف كذلك 3 ديال الخمارات، غادي نزيد عليهم 2 معالق ديال الخل. بالنسبه للماء غادي نخلي حتى للاخر، ندير هاد المكونات وغادي نخلط مزيان، يعني فقط واحد الدقيقه وصافي، يعني غير تخلطوا لنا المكونات، يعني ما كنطحنوش بزاف. صافي من بعد ما طحنت الخليط ديالي غادي نضيف في الاخير، غادي نضيف 4 كاس ديال الماء يكونوا غير سخونين فقط، ما يكونوش طايبين بزاف، يكونوا غير سخونين. صافي غادي نضيف هذاك 4 كاس ديال الماء كما قلت لكم، غادي نطحنهم للمره الاخيره. صافي بالنسبه لهاد الخليط ديال لي كاب كيك، الا بغيتو تخليوه يرتاح يعني تخلطوه وتخليوه واحد نص ساعه حتى لساعه، راه ما كيوقع والو، بالعكس عاد فاش كيجيونا لي كاب كيك مزيانين ديالنا. صافي هنا كما شفتوا هذا هو القوام ديال العجينه، تحصلت عليه كيكون ثقيل واحد شويه، ما كيكونش خفيف، ماشي بزاف وماشي يعني ثقيل واحد شويه على الكيك العادي اللي مولفين نديروه. صافي هذا هو القوام ديال العجين ديالنا، يعني الخليط ديال المادلين ديالنا كما كتشوفوا. صافي غادي ندوزو نعمروا المولات ديالنا كما كتشوفوا. استعملت هذا الكاغط هذا يعني في المول العادي كما اللي كتعرفوا ديال المادلين. صافي بالنسبه لهذا يعني ما نخليهمش خاويين، يعني نعمروهم، نخليو فقط العبار ديال واحد الاسبوع وصافي، يعني كنفوتوا النص ديال الكاغط باش كيجيونا هكا طالعين ومقبين. والسر ديالهم هو انهم ملي كتشعل عليهم الفران يكون من الفوق ومن التحت، وفي نفس الوقت يكون سخون، يعني كندخلهم الفران يكون سخون مزيان ويكون شاعل عليهم من الفوق ومن التحت،
يعني ملي كندخلوا اللاطه ديالنا يعني كيعطيونا هذاك القبه اللي كتكون طالعه فوق المادلين ديالنا. والعجينه ما تكونش جاريه، الا كانت هكا العجينه جاريه كتجي سايحه، الا كتكون قاصحه شويه كتعاون هكا المادلين ديالنا باش كيجيو هكا مقبين وطالعين. صافي انا كما شفتوا رشيت عليهم واحد شويه ديال سنيده من الفوق فقط للتزيين، يعني لكم الاختيار. صافي كما شفتوا درت اللاطه ديالي في الوسط ديال الفران وخليتهم يطيبوا، كيطيبوا طياب واحد من التحت ومن الفوق. صافي هادو هما المادلين ديالنا من بعد ما خرجتهم من الفران. كنتمنى تجربوهم ينجحوا معكم. وصلنا لنهايه الفيديو، الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.